السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم حسن بلايس. شوفوا هاي العملية اللي تريد تنفذها علينا هاي الحرمة. اجتنا قالت الحقوا لي يا ولد، الحقوا لي انا حامل. رحت انا وولد صديقي وياي، اخذنا السيارة ورحنا، فشكيت بيها مفخخة مو حامل، فلزمتها شكيت بيها، عرفت بانه هي شايله حزام ناسف وليس حامل. حسن بلاس تفاتحها فاتحها؟ فاتحها، لا تخاف لا تخاف، بس خلينا نصور، لا تخاف على اخويا. فاخوان جبت شكيت بيها مفخخه فلزمتها، راح اشوفكم شلون حامل. انتبه، هذا حزام الناسف. انت منين جاية؟ منين؟ من السعودية. لما تنتمين؟ الدولة الاسلامية. ليش تفجرين نفسك على الحشد الشعبي؟ ليش تفجرينه؟ شو تصيرين؟ مسلمة؟ واحنا كفره. فاخوان هاي رسالة. وين سكها سكها حسن. لا لا عوف حسن. اخوان هاي رسالة للحشد الشعبي كافة، وخصوصا رجال الهندسة. شوفوا اخر اعمال الارهاب اللي جاي يسوونه، اجتنا بصيغة حامل وبالاخير ايش طلعت؟ لابسه حزام ناسف. عاش العراق، عاش العراق، عاش العراق. حسن بلايس الا شويكم شوي.